السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة وصفات أم الأمراء. اليوم إن شاء الله رايحة نشارككم وصفة رائعة. هذه الوصفة لازم تكون فوق طاولة رمضان. أحميص إكسبريس بلا ما يطيب، يوجد فيه 5 دقائق وبنته عالمية. رايحة نحتاج إلى 3 حبات فلفل حار مقطعين كما راكم تشوفوا، حبة طماطم كبيرة مقطعة كذلك، كمية من الدبشة أي القزبر. نرحيهم كامل مع بعض في الخلاط. ما تنساوش شاركوا الوصفة مع أحبابكم هكذا باش يستفيدوا من الوصفة وتعم الفائدة ويديروا حميص سهل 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 وبنين بالبزاف. من بعد رايحة نضيف لهم توابل، ملح، فلفل اسود، راس الحانوت، ونص فنجان تاع زيت، كذلك ملعقة صغيرة طماطم. نزيد نرحيهم كامل مع بعض. كما تعرفوا نحب بزاف الوصفات السهلة السريعة اللي نديروها في وقفه ونحب نشاركها معاكم، ان شاء الله تعجبكم. ونضيف لهم 4 سنات ثوم ونزيد نخلطهم كامل، نتحصلوا على حميص هايل بزاف، هايل في البنه. كما تقدروا تضيفوا الثوم في الاول مع الطماطم والفلفل. كما راكم تشوفوا هذا هو الحميص تاعنا، يجي روعه روعه روعه، ساهل ديروه في وقفه، ما يديش منكم كامل الوقت وما يطيبش، وتخبيوه في الفريجيدير يحكم لكم مده. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم وتنال اعجابكم وتجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات. اذا كنتم زوار جدد على قناتي ما تنسونيش بدعمكم، ديروا لي j'aime، abonner، فعلوا الجرس لمزيد من الوصفات السهلة والسريعه والاقتصادية والاكيد الاكيد المجربه والمضمونه. شهية طيبة للجميع، دمتم في رعاية الله.